ايوه يا استاذ. ايوه عبد الله بسرعه. روح بص لي بصه كده على القضيه اللي في المكتب التاني. ها بقى لها 4 ساعات زمانها كبرت وربربت وخمرت وبقت جاهزه. حاضر يا استاذ. عبد الله. ايوه يا استاذ. من فضلك ما بحبش حد يلعب في القضيه بتاعتي. ما تلعبش في القضيه بتاعتي لا ازعل. فاهم؟ فاهم يا استاذ. قضية ايه اللي هيلعب فيها يا استاذ؟ لا لا دي شفتي اهو ده برضه سوء نية. لا لا مش ده قضية كده عشان القضية فيها تلاعب فانا مش عايزه يجي يقرب ناحية التلاعب اللي في القضية. ايوه انا معك. يخرب الريال يخرب الريال يخرب الريال. شوف يا مدام انا والحمد لله والحمد لله عمري ما خسرت قضية. ما هو عشان كده انا جيت لحضرتك. ايه يا استاذ؟ خسرنا القضيه اللي جوه. ازاي؟ ازاي يا عبد الله؟ الله يخرب بيتك، انا مش قايلك تحط سمنه، قصدي تحط عليها المسندات. ما حطيتش حاجه يا استاذ. المهم حصلها ايه؟ لا لازم تشوفها بنفسك، ده شيء فظيع فظيع فظيع. طيب انا هروح بعد اذنك هانم اشقر على القضيه الثانيه واشوف تورطها ايه. عبد الله. ايوه يا استاذ. بسرعه خد بيانات الهانم بسرعه. حاضر يا استاذ. ايه اللي نفشك كده؟ هات الفضايح هات الفضايح. طب طب لازم اخفي اثار الجريمه دي. هتفضح واخفيها فين؟ كل العجينه دي اخفيها فين؟ لازم اخفيها قبل ما تيجي ميسه. هتصرف ازاي؟ اعمل ايه؟ لازم حد يساعدني. ده الزفت عبد الله ولا اعمل ايه؟ يعني هو اسمه فتح الله ولا فرج الله؟ طلعت روحي يا استاذ، انت بتفهم ولا لا؟ ايه؟ عبد الله ايدك معايا عشان المساله هتبخ خالص. ما انا روحي. المؤسسه ده المؤسسه مفيش حاجه مفيش حاجه. ايه ده؟ ايه يا استاذ ده؟ انا كنت فاكره السكرتير بتاعك بس هو المجنون. طلعت اجن منه. عايز دوشه مش عايز دوشه مش عايز دوشه. انت عامل نفسك ده يا استاذ يعني اصل خميره في محامي محترم يعمل العجين ده في نفسه. ما تقلقيش دي مساله روتينيه بس. روتينيه ايه؟ انا مش عايزه قضايا. انا مش متشكره مش عايزه قضايا. ايه ده؟ ده مكتب مجانين. ده مكتب مجانين. ده مكتب مجانين يا مدام. اسمعي يا مدام مش كده هي مساله بتاع الله ده كلام. ايه لك يا عبد الله؟ ايه اللي حصل؟ في ايه؟ الحقني تعالى ايدك معايا احسن عجينه تسرح وهتخش على اوضه النوم. يلا استاذ عبد الله يلا. انت كل ده منك انت عشان خميره انت حطيتها كده. يلا يلا يا بابا. يلا يا بابا. خش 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 عليه من حالي يا عبد الله. خش من حالي يا عبد الله. شيل شيل بس طف ده الارض ده لو شلناه هنسحب على فوق. حالي شيل من هنا. استنى اي استنى استنى يا عبد الله. لا ايوه بص اهو تعالى. أيوة. امسك ايدي امسك ايدي كده وتعالى من الناحيه دي. تعالى من الناحيه دي. تعالى حاسب يا عبد الله. حاسب يا بابا. اوعى اوعى ايدك. حاضر. اوعى هدي هدي بس اسمع. هي ايه اللي عامل فيها كده يا استاذ؟ عمايلك يا حبيبي عمايلك. انت لو وقعت الخميره وخلت العجينه تكبر وتكبر وتكبر لغايه ما بقت زي الوحش. مش هينفع يا عبد الله. هتعجن ايه؟ مش هينفع. استنى استنى. بص لم الارض ده لم على فوق. حاضر. لم كده كمان لم كده. استنى اسمع. ايوه احسن حل نكورها كور صغيره ونرميها من الشباك. ايوه مش هنلعب مش هنلعب يا عبد الله. لا حاضر نكور شويه كده يا استاذ. لا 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 استنى شيل معايا. ايوه شيلها كلها. ايوه ايوه كده. حاسم امسك استنى يا استاذ امسك بس استنى.
تتقطعش عشان هنكور حته حته. استنى شد كده. استنى شد شد كده. ونيس ايه اللي في ايدك ده يا بابا؟ ما تخافيش ما تخافيش حبيبتي، دي عجينه. اقعدوا اقعدوا كوروا معايا. نكور؟ نكور ايه؟ انت عملت ايه في البيت؟ مفيش حاجه مفيش حاجه سليمه، مفيش حاجه يا بايسه، ما تخافيش.